بكم في فيديو جديد. كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال. غنشارك معكم هذه الخدمة ديال هاد الديكورات، كنتمنى يعجبكم. انا راه خدمت منهم جوج وبغيت نشارك معكم. هنا عندي الكروشي والخيط على جوج. الكروشي كنخدم بصفر والخيط على جوج. كنتمنى يعجبكم هذا الشكل. هنا خديت سميتو خدمت 20 سلسلة بهذه الطريقة باش ما يجينيش الفيديو طويل. بسم الله على بركة الله. هنا خدمت 20، غنرتفع 1 2 3، كنجي لهذا الفراغ كنخدم عمود بهذه الطريقة. هنا غنخدم لكم غير النص ديال هاد الزواقه باش ما يجينيش الفيديو طويل. غنستمر بهذه الطريقة، نبقى نخدم الاعمدة على هاد السلسلة حتى نوصل النهاية ديال السلسلة. هنا اخر فراغ، هذيك السلسلة عمرتها بالاعمده، هذوك 3 السلاسل ديال الارتفاع اعتبرتهم عمود. وهنا اخر فراغ غنخدم فيه، خدمت فيه عمود، غنزيد فيه عمود الثاني، عمود الثالث، غندير جوج سلاسل، نرجع للفراغ نخدم فيه عمود، عمود الثاني، عمود الثالث، ندير جوج سلاسل، نرجع عاوتاني للفراغ ندير عمود، جوج اعمدة. انا درت 3 ديال الاعمدة باش يكون عندي، ندير بلاصة الصدفة هذه. دابا غنبدا نعمر الاعمدة، غنبدا نعمر الاعمدة حتى نوصل هنا باش ندير الصدفة اخرى بحال هذه. هنا كملت الاعمدة، هنا غندير فيه، درت العمود الاول، غندير عمود الثاني، عمود الثالث، 3 الاعمدة في نفس المكان، ندير جوج سلاسل، ونرجع نفس الفراغ ندير فيه عمود، عمود الثاني، عمود الثالث، ندير جوج سلاسل، نرجع للفراغ نخدم فيه عمود، جوج اعمدة، 3 الاعمدة. غنمشي لهذوك السلاسل ديال الارتفاع اللي رجعت بهم على هذا الاعمدة، نحسب 1 2 3، غنسد بمنزلقه بهذه الطريقة. بلاتي باش نشرح لكم مزيان. هنا دابا استضافت من هاد الجهة كاينين جوج، من هاد الجهة كاينين جوج، من هنا غنبدا هاد الصدفات من هنا بحال هادو، وتكون واحد الصدفة من هنا وحده من هنا. هنا من بعد ما سديت منزلقه غنرتفع 1 2 3، نبدا دابا في السطر الثاني. درت 3 السلاسل، غنجي لهاد الفراغ نخدم فيه عمود، وندير جوج سلاسل، نقص واحد الفراغ وندير عمود الاول، عمود الثاني، جوج سلاسل. غنستمر بهذه الطريقة حتى نوصل لهاد الفراغ. هنا بعد ما عمرت الاعمدة بقاو عندي جوج فراغات، درت جوج سلاسل. هنا غنجي لهاد الفراغ نخدم فيه عمود الاول، عمود الثاني، عمود الثالث. هنا نبدا الصدفة، ندير جوج سلاسل ونرجع للفراغ نخدم أعمدة. درت جوج، ثلاثة. هنا ثلاثة ديال الأعمدة، ندير بيناتهم جوج سلاسل. ندير عاوتاني الصدفة أخرى، جوج، ثلاثة، ندير جوج سلاسل ونرجع للفراغ، ندير فيه عاوتاني ثلاثة ديال الأعمدة. بهذه الطريقة. دابا عندي جوج صدفات، غندير جوج سلاسل، غنتجاهل جوج فراغات، نخلي جوج ونجي الثالث ندير فيه عمود. هنا عمود، نخدم جوج سلاسل ونخلي واحد الفراغ ونخدم أعمدة. نبقى نستمر بهذه الطريقة. هي بانت لكم. هادشي اللي درت في هاد الجهة غنديرو في هاد الجهة حتى هو، ندير جوج صدفات. هنايا غتبان لكم هنا جوج صدفات، هنا وصلت خدمت حتى وصلت هنا، او هما جوج صدفات خدمتهم، ثلاثة د الأعمدة، جوج سلاسل، ثلاثة د الأعمدة، نفرق بيناتهم بجوج سلاسل، نرجع عاوتاني نخدم الصدفة من اللي ثلاثة ديال الأعمدة، جوج سلاسل، ثلاثة د الأعمدة، درت جوج سلاسل صافي كملت السطر. هنا غير بغيت نوري لكم هذه ديال الا بغيت كملتي السطر. دابا غتجي لهذوك ثلاثة السلاسل ديال الارتفاع، كتحسب واحد جوج ثلاثة فوق ثلاثة، كتخشي الكروشي وكتسد بمنزلقة بهذه الطريقة. هنا غنخدم منزلقة ونجي لهذا الفراغ نخدم حتى هو منزلقة. البداية ديال السطر دائما بهذه الطريقة، غنخدم واحد جوج ثلاثة، ثلاثة ديال السلاسل، ونجي للفراغ ندير فيه عمود وندير جوج سلاسل. هاد ثلاثة السلاسل ديال الارتفاع كنعتبرهم عمود. صافي غنبدا نعمر في هاد الفراغات تنوصل للصدفة ونرجع معكم. هنا راه كملت هذاك السطر، دورت. هانتوما دابا غتبان لكم هنا الصدفة وهنا الصدفة، عندي 4 ديال الصدفات. دابا السطر الجاي غنخدم هادي ونقسموهم، يعني دابا خليت لكم غير باش تشوفوا النهاية ديال السطر، باش حيت شحال من واحد كيجي النهاية ديال السطر صعيب. هنا غندير جوج سلاسل، هذوك ثلاثة السلاسل ديال الارتفاع هما، غنحسب واحد جوج، غندير منزلقه، نسد منزلقه. هنا ما يمكنش ليا نبدا سميتو الاعمدة فوق الاعمدة، خاصني نجي لهاد الفراغ، يعني غندير منزلقه وندخل الفراغ ندير منزلقه بهاد الطريقة، نرتفع بثلاثة ديال السلاسل ونخدم عمود بهاد الطريقة. هاد ثلاثة السلاسل ديال الارتفاع كيتعتبروا عمود. صافي غنبدا نعمر في هاد الفراغات، كل فراغ كندير فيه جوج اعمدة تنوصل للصدفه اللي بغيت ندير. باش نبغي نبدا هادي ونشاركها معكم. هنا دابا كملت هاد السطر، هنا فين غيكون التغيير في هادي وهادي، هادي وهادي غيبقاو فيهم الصدفة. غنجي لفوق الصدفة غنخدم فيها عمود، عمود الثاني وعمود الثالث. بهذه الطريقة ندير جوج سلاسل. هنا عندي ثلاثة ديال الاعمدة، غنجي للوسطاني نخدم فيه عمود، ندير عمود ونرجع نفس الفراغ ندير عمود الثاني، نفس الفراغ ندير عمود الثالث بهذه الطريقة، وندير عاوتاني جوج سلاسل ونجي لهذا الفراغ نخدم فيه ثلاثة ديال الاعمدة بهذه الطريقة. انتم غتبان لكم، وندير جوج. السلاسل عاوتاني. صافي، نبدا نعمر في هاد الفراغات ندير جوج اعمده. نشوف واش بانت لكم في التصوير. ندير جوج سلاسل ونجي للصدفه، هي هادي غتبقى هكا بحال هادي، هادي هكا. هادي دابا اللي خدمت معكم، هادو واحد، جوج، ثلاثة، ها هما غنبداهم، ها وحده، ها جوج، ها ثلاثة. يعني دابا غنخدم الصدفة كما كانت بهاد الطريقه. هادي راه سهلة دغيا. ندير جوج اعمده، ثلاثة الاعمده، جوج السلاسل، ونرجع عاوتاني في نفس الفراغ نخدم فيه بهاد الطريقه. هنا راه كملت السطر، ولكن غير باش تبان لكم، هادي درت فيها الصدفة، وهادي الصدفة هادي درت فيها فوق الصدفة درت ثلاثة ديال الاعمده، والجنب نيت درت فيه ثلاثة ديال الاعمده. يعني غيكونوا عندي دابا جوج، ثلاثة من هادو. هانتوما باش يبان لكم، حيت السطر الجاي عاد غتبان لكم. هنا بديت سديت في السطر وبديت عمرت الفراغات. هنا وصلت هادي اللي غتجيكم شوية غريبة، غنجي لهاد فوق هاد جوج الاعمدة، غنجي لهنا وندير فيه عمود. هذا نبينها لكم، هذا اللي غندير دابا، غندير عمود وندير جوج سلاسل ونجي الفوق عمود نخدم فيه عمود، العمود الثاني وعمود الثالث. هنا غيبقى ندير فيه التزايد فوق عمود الثالث، عاد غندير جوج اعمدة في نفس المكان يوليو عندي 4. غندير جوج سلاسل، هادشي اللي درت هنا غنديرو مع هاد 3 ديال الاعمدة. غنجي فوق عمود نخدم عمود، ثاني عمود نخدم عليه عمود، والثالث نخدم عليه جوج ديال الاعمدة في نفس الفراغ بهاد الطريقة. ندير جوج سلاسل ونجي الفوق عمود، ندير عمود، ثاني عمود ندير عليه عمود، والثالث عمود ندير فيه جوج ديال الاعمدة، وندير جوج سلاسل دائما، ونجي فوق ماشي في الفراغ، غنجي الفوق عمود ندير فيه واحد عمود، ندير جوج سلاسل ونمشي لهاد الفراغ ندير فيه جوج اعمدة، ندير جوج سلاسل ونبدا في الصدفة نعمرها. هانتي هي غتبان لكم عندي 3 ديال هادو فريميجات دايرين بحال الفرميجات، عندي هاد 3 وها هما، وهادي وها الجهة الاخرى راه فيها الصدفة، هي غتبان لكم. دابا غنكمل هاد السطر وغنبدا ندخل هاد، نبدا ندخل هذاك اللون. هنا راه كملت السطر، ولا بلاتي نحيد هادي باش تبان لكم. ها هي هنا كاينين هذوك الفريميجات وهنا الصدفة. غنستمروا بحال هاد الطريقة تنحصلوا على سميتو داكشي اللي بغينا، بغيتيها كبيرة ولا صغيرة. دابا غنكتفي بهاد سميتو، ندير لكم الجزء الثاني ان شاء الله.